بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خلاص عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة. مبارك عواشركم، رمضان مبارك. اليوم كاين واحد الجريمة بغيت نحكيها لكم، ولكن فيها الموضوع ديالها أهم منها، الإفادة ديالها أهم ما جاء في الجريمة. نبداو بالجريمة، ندخلوا فيها ديريكت، ولكن من خلالها غادي نعرفكم على واحد الموضوع اللي ما سبقليش شي واحد هضر فيه في المغرب، وما سبقش انا سمعته من شي حد، انا ما سمعتوش من شي حد. ربما موضوع تيبان بانه موضوع معروف وموضوع تتعرفوا العامه والخاصه، كلشي الناس يعرفوه، ولكن العمق ديالو والاهميه ديالو قليل الناس تعرفوها، لان ماشي بزاف الناس يهضروا على هذا الموضوع. ما شفتش شي مره شي جريده هضرت عليه ولا شي اذاعه هضرت على هذا الموضوع بالضبط، واضطريت انا باش نذكر لكم هذا الموضوع، نعرفكم على هذا الموضوع. هذا هو موضوع مهم جدا. واحد عسكري جندي ككل الجنود. هاد العسكري هذا كان في الصحراء، خدام في الصحراء الايام الاولى، فاش يلا باش وصلت المسيره للصحراء في السبعينات، ووقع ما وقع، رجعنا البلاد ديالنا الحمد لله، وحطينا الجيش ديالنا تما، زدنا على الجيش اللي كان تما ديما، زدنا عليه جيش اخر، وامنا البلاد الحمد لله. هاد الجندي كان في الصحراء، كما كان هناك عدد من الجنود وعدد من رجال الدرك ورجال الشرطه، وكما عشت انا شخصيا في الصحراء ودوزت الصحراء، كما تيقولوا انا دوزت الصحراء وعارف الصحراء. هاد العسكري كان عنده 3 وليدات، خلاهم في الباديه السكنه ديالو اللي هي كانت في النواحي ديال خنيفره، ومشى للصحراء كما مشاو كاع الناس. كل واحد تيدوز واحد الفتره، شي تيدوز 4 سنين، شي 5 سنين، شي 10 سنين، شي تيعجبو الحال تيبقى تما، وبزاف الناس تعجبهم الحال بقاو تما ضربوا 20 عام و30 عام ولا كاينش هناك فرق ما بين الداخل والصحراء، او الداخل في المغرب لا فرق بين شماله وجنوبه ولا بين شرقه وغربه، المغرب كله كيف الحمد لله. هذا العسكري لما مشى تما، بعد ما كان واحد الراجل ثابت وواحد الراجل معقول في التكنه اللي كان فيها هنا في الداخل، لما مشى تما تغير في السلوك ديالو، وتعرف مع شي ناس ما يصلحوش ليه وما يصلحش ليهم، ولكن هذوك تصاحب معهم هما من ولاد بلادو، لقاهم تما تصاحب معهم ولاو حرفوه على الطريق، كما تنقولوا خرجوا عليه. كان هو غير تيكمي ولا تيشرب، وتبلا بالشرب مزيان، لانه ولادو بعاد عليه، والديه بعاد عليه، لقى شويه الحريه من هاد الجهه هادي، ولا تيجي كما تيجيو الناس يزوروا ولادهم مره في العام او 2 مرات في العام، من تياخذ الكونجي ديالو، كان تياخذ 2 مرات في العام، من تياخذ الكونجي ديالو تيجي عند ولادو. الايام الاولى كان تيجي عند ولادو، تيجي راجل كما كنا تنجيو كاملين، وكنا تنخدمو تما في الصحراء، وكنا تنجيبو معنا الحوايج اللي تيتباعو غير في الصحراء، كما تعرفوا الناس، اتاي ديال الصحراء، التمر ديال الصحراء، الريحه ديال الصحراء، شي حاجه كنا تنجيبوها من تما. وكنا تنجيو لانه كنا تنتهلاو في الفلوس، ما كناش تما فين تنخسروهم هنا ولا هنا، ما معنا شي وليداتنا، ما معنا حتى شي حد، تنتهلاو تنجيبو معنا فلوس زايده ديك 6 شهور ولا في داك العام، فلوس زايده، وتندوزو داك العطله ديالنا بخير وعلى خير كما جميع الناس. كان في الاول هو كان، ولكن الراجل من بعد تبدل، ولا من تيجي ما تيجيبش معاه فلوس اللي كان الولد تيجيب، تيبقى يهضر مع مراتو، تيدير لها بعد السبات، رانا مشاو ليا، رانا مرضت، راه الصاك اللي جبت لي الحوايج راه مشى ليا في الكار، راه كذا راه كذا راه كذا.
ولا عاود ما يقضي شهر تيقول لا عطاوني غير 10 ايام وتيرجع، عطاوني غير 15 يوم وتيرجع. ما بقاش هو هذاك الراجل اللي كان. شنو سببه؟ سببه هو انه لما كان تيجي من الصحراء تيدوز في طريقه على اكادير. اكادير تما مع دوك الصحاب الجداد اللي تعرف معهم واللي هما ما مجوجين شيء ازاله، تيدوز معهم الاكادير. اكادير تما مابقاش تيدوز غير واحد الليله ويكمل طريقه، لا، ولا تيجلس معهم 3 ايام 4 ايام، 3 ايام و4 ايام كلها زهو، كلها شراب، كلها قصير مع راساته حتى تيشبع مع راساته، عاد يشد الطريق عند ولادو. اليوم غدا والسيد غادي بداك الاتجاه. السيد ولا ما تيجيش بعض المرات في الكونجي، ما تيجيش، وتيشوف شي واحد من ولاد بلادو غادي يمشي الكونجي تيعطيه شي حاجه الفلوس قليله، تعطيه 100,000 فرانك ولا 70,000 فرانك، ولا تقول ديها المدام وقول لها راه مزيرين، نقول لها راه ما قادش يجي، نقول لها راه العسا وهذا راه ما عنده كيجي. المره الثانيه تقول سير عندها وقول لها راه مهرس من رجلو، انا غنصورك واحد اللعيبه وديها لها قول لها مهرس، نقول لها راه غيعطيوها سيمانه، ما بغاش يجي سيمانه يلاه يمشي ويجي فيها، ولا تيدير السبه ما بقاش تيهبط عند ولادو، ما بقاش تيهبط عند ولادو. واحد المره جا السيد المكناس في طريقه، هو جاي كونجي، داز المكناس، شي صاحبو دوزو المكناس، بات عنده، قصر عنده تما لانه مابقاش تيهمو هو الولاد، وعاد السيد عاد ولا شبابي كي تنقولوا، عاد السيد بات ليه الحياه وبان بيسكو لقى حريته، ولادو بعاد منه، اللي تيحشم منه والديه بعاد منه، صافي ربما ما دوزش داكشي في الشباب ديالو، دوزو في الكبر ديالو. حيت كاين اللي مع تجيه المراهقه حتى تيكبر. المراهقه راه على جوج، كاين المراهقه تنعرفوها على 16 عام، على 17 عام، على 18 عام، تيكون المراهقه خطيره. ان المراهقه اما تتخيل السيد واقف في طريقه غادي في السبيل المستقيم، اما تينحرف الا ما لقى شي اللي ينبهو اللي يكون بجنبه. المراهقه خطيره. وكاين اللي تجي المراهقه حتى تيكبر، وكاين اللي تجي المراهقه حتى تولي عنده فلوس، تيكون راجل معقول بياش رجعي هذا موظف كذا، تجي شي مناسبه ولا شي فرص تولي عنده فلوس او تيتقلب، تولي تبان لي القصاره وتبان لي فلانه وتبان لي فلانه حتى تيكبر. هذيك المراهقه ديال الكبر خطر من ديال الصغر، المراهقه ديال الكبر خطيره، وهذا جاتو المراهقه ديال الكبر. لما جا المكناس كانت واحد الدوريه ديال البوليس دايزه، خرجوا داك صاحبو صاربين، لقاو البوليس السلام عليكم السلام عليكم الوريقات ديالكم. هو لا صاحبو لابس زي مدني، هو لابس تري داك اللباس الحربي اللي معروف التري. صاحبو عطاهم الوراق الكارت ديالو، هو قال لهم انا ميليتير. اش تسولوني انا؟ قال لي ايه ميليتير عسكري، ولكن ماشي الزي، راه صافي حيت لابس كسوه ديال العسكر، لابس تري، صافي حنايا ما نسولوك شيء، راه نسولوك وعندنا حق نسولوك وغتجبدني لاكارت ديالك. هنا بغيت ندخل معكم في واحد الموضوع مهم، هو ديال لاراف. لاراف هاد اسم اللي هو دارجه وهو سوقي ولا اون راف راها بالفرنسيه وترجمنا احنا للعربيه لاراف، هي الحمله التطهيريه كما معروف في الفصحى عند البوليس. الهرف هما بعض المرات تيقوم البوليس بحملات تطهيريه، تيدوزوا بالسيارات يوقفوا اي واحد، تيوقفوه السلام عليكم التعريف ديالكم، ما عنديش تعريف كذا كذا، تيشوفوا التعريف فين ساكن، فين كذا فين كذا فين كذا. الا كان السيد مشبوه فيه او ديال شي اماكن مشبوهه او ما عندوش البطاقه ديالو تيديوه. اليوم الحمد لله راه ولا شكل اخر، اليوم اللي عنده البطاقه ديالو وتيوريها لهم، تيستعملوا اللاسلكي وتيتصلوا بالولايه الامن وتيسولوهم السيد فلان رقم البطاقه الوطني الفلانيه، عطونا معلومات. الا قال لهم ريانا سينيالي ما عنده والو، تقول سير فحالك. الا قالوا راه عنده شي حاجه تيجيبوه، الا بعد الحالات اللي واخا تيكون عنده لاكارت البوليس تيديوه. مثلا واحد عنده البطاقه الوطنيه في 2 الليل في واحد الحي ما ساكنش فيه،
وغادي هكا غادي على غير هدى تيسول السلام عليكم اش تدير هنايا وغادي يهز شحال الساعه دابا وغادي يهز ساكن هنا لا لاكارت ديالك هي منين هاد السيد ماشي من ديك المدينه ماشي من داك الحي فيك انت وغا هنا تولي مشكوك فيه تيدي واخا لاكارت ديالو عنده بحق. هذه هي ما تتسمى مثلا الحمله الطيريه. وفوقاش تدار هذه الحمله الطيريه هذا الرف هي متى تكون مثلا واحد المدينه ما فيها شيء مثلا البوليس بزاف باش مثلا نفرقوهم ديما ونامنوا المدينه كامله تضطروا باش مره يديروا حملات تكونوا جماعه مثلا المدينه فيها نقولوا مثلا 40 بوليسي ما قداش المدينه ولكن مره لابد ما يديروا واحد الحملات تكون فيها مثلا واحد 10 ولا 12 بوليسي جوج طوموبيلات تيضروا في المدينه. اولا تيبحثوا على الناس اللي عارفينهم مثلا مبحوث عليهم تيمشيو يشوفوا ديورهم الاحياء ديالهم وتيشوفوا الناس يزيدوا في الشارع. بعض الناس ما تيبغيوش هذه الحمله الطيريه. بعض الناس يقول لا شدوني في الرافاج ديال سارق ما تيبغيوش الحمله الطيريه. الحمله الطيريه بعد ما تدار في بعض المدن وتدار بكثافه اي تشوف واحد النهار البوليس خدامين يشدوا هذا تيخدموا واحد 10 15 يوم ديال الحمله الطيريه تتكون ديك المدينه طلع فيها الاجرام بان فيها الاجرام بزاف. لما تيبان فيها الاجرام بزاف تدار واحد الحمله الطيريه كبيره يبحثوا على المجرمين على المبحوث عنهم وتتكون هذه بعد اشعار السيد العامل ديال المدينه اشعار السلطات واشعار النيابه العامه تتكون هذيك رسميه. وخص كل مواطن يحترم هذا العمل هذا ديال الامن وكل مواطن يستجب دوك رجال الشرطه اللي تيدوروا اي الى عطاوك عيطوا عليك وطلبوا منك البطاقه تعطيهم البطاقه ولا قالك تمشي معاهم تمشي معاهم ما بقاش واحد انا علاش ما علاش وانا مالي اش داير تمشي معاهم غيبوانتيوك ويشوفوك ما عندك والو تمشي في حالك كنتي روشرشي تبقى تما ولا بوانتوك في الشارع بالتليفون عندهم حق جلس تما حتى نسولوا عليك ويسولوا عليك. بعض الناس تيصحابوا لهم بان الخدمه ديال البوليس وهذه الحمله على واحد الناس خاصين اي مواطنين العاديين ولا الشباب ولا كذا. الحمله تكون البوليسي عنده الحق يسول اي واحد في الشارع يديز. نفرض مثلا داركي غادي في الليل بوحدو على رجليه داركي لابس وقفنا عليه السلام عليكم السلام جندارم اخاي يا خويا جندار في غادي اخو هنا نشوفوا البطاقه ديالك. لان الزي والمظهر ليس معيار. الزي والمظهر ليس معيار. ماشي لابس كسوه انا باين بوليسي وانا باين جدارمي وانا باين كذا اش غادي تسولوني لاكارت ديالك نشوفوها واش انت فعلا. لان اللبس بوحدو ماشي معيار باش نميكوا عليك وباش كذا كما كنتي. واحد النهار كنت غادي في الدار البيضاء وكانوا حملات كبيره في الدار البيضاء من بعد دوك الاحداث اللي تتعرفوا ديك الاحداث ديال اللي وقعوا في الدار البيضاء. وانا غادي في الدار البيضاء وقفوا عليا البوليس السلام عليكم السلام بخير لاباس قلت لهم انا راه في الامن وما كنتش هاز معايا لاكارت ديالي ديال البوليس ما كنتش هازها. قلت لهم ودي انا كنت ديك الساعه مفتش ممتاز. قلت لهم انا مفتش ممتاز. قال لي فين؟ قلت له في الرباط. واحد الدري قال لي في الرباط فين تخدم؟ قلت له في لابيجي تما. واحد راكب القدام راجل كبير ما حملتوش ديك الساعه داك الشيء دار معايا ولكن من بعد مع التجارب وهذا قلت هذاك راجل هذاك هو البوليس اللي خصو يكون. اما اش قال شاف من الجاج قال لي قرب لعندي فين انت؟ قلت لي بوليسي. قال لي فين؟ شنو قال عندك؟ قلت لي مفتش ممتاز. قال لي فين؟ قلت لي في الرباط. قال لي اش تدير هنايا؟ قلت لي جيت عند شاعله. قال لي لاكارت ديالك. قلت لي ما قال لي طلع. وقلت له صاحبي راه بوس. قال لي طلع سيدي. طلع الله يرحم والديك. هو يطلعني قال لي علاش ما هز معك حتى شي وثيقه؟ قلت له ودي راه حطيت الجاكيطه ديالي وخارج وهذا وصافي. والليل هذا وكنت قصر مع واحد صاحبي قال لي حتى نمشي نشوف واش بوليسي بصح ولا لا. ودانا الكوميساريه وكان معنا شي واحد اخرين مشدودين وداني بوانتان لقاني بوليسي. قلت له اش كاين وخداو لي حدا مبلان لقاوني بوليسي. وقال لي عندك تخلق الشاف؟ قلت له لا ما تقدرش. قال لي عندك شي نهار انت في الخدمه ديالك شي واحد يقول لك غير بوليسي ولا جدارمي ولا كذا وكذا وتقول لي زيد مع الطريق واخا يكون بالكسوه ديالو اذا شكيتي فيه ديه اذا ما كانش عندوش ما يثبت بوثائق تثبت. قال لي ديه. قال لي وقل هذا الشيء اللي قلت لك راه قال لي راك باقي جون وفي حياتك غتشوف بزاف د الحوايج غتلقى بوليسي مزور وجدارمي مزور وعسكري مزور وقايد مزور وعامل مزور. قال لي غتلقى بزاف ديال التخربيقات في حياتك. قال لي يبقى تركز على الوثيقه اللي عند السيد ما تركزش على المظهر ديالو او على القول ديالو. ولقيت هذا الشيء بصح
وسادني حاجه اخرى قالها لي، قال لي ما تنساش بانك بوليسي وراك مغادر للرباط بدون رخصه وجيتي للدار البيضاء، وعلى هذه نقد نشد فيك واخا بوليسي. قال لي ودي الله يكثر خيرك، راه جيت ما خديتش رخصه. قال لي وتبت الله يرضي عليك، بقات هز معك وريقتك واخا بوليسي. سير الله يعاونك، الا بغيتي شي طاكسي نعيطوا لك عليه. الا انا غنمشي. ومشيت، ومن بعد لقيته صح. علاش هذا الموضوع جبدتو ديال الرف؟ الرف خصها راه واحد العمل تيقوم به الشرطه اللي خصو الشعب يحترموا ويقبلوا. راه بدوك الحملات التطهيريه وبلا راه اللي تيديروا البوز داكشي باش تتهنى الدنيا، لانه ما تيديروش غير هكاك. غتلقى لهم النظر تيشوفوا وتيعرفوا، وكاين الناس اللي تيعرفوا المساطر اللي تدخل والجرائم اللي تتوقع وتشوف ان الجريمه كما قلت لكم طلعت وتيدخلوا باش يهبطوا منها. كان بعض المرات الساده العمال اللي تيطلبوا تيلاحظوا بالناس ديالهم، تيلاحظوا بان الجريمه طلعت وتيطلبوا السيد ولي الامن يقولوا يرسلوا حملات. كاين السيد الوكيل العام عنده حق يطلب حملات تكون في المدينه، وداك الشيء تيكون مقنن مأطر. واللي خالف واللي ما بغاش مثلا ينصاع رجال الامن لما يقول يطلع بسيارة الطوموبيل ما عندكش اوراق طلع معنا ولا كذا ولا كذا، يقد داك الشيء سبب لي في حراسه النظر، يقدر يمشي للمحكمه. نزيدكم واحد القضيه قبل ما ندخل في القصه اللي تتهمنا وانا عاقل فين خليتها ديال داك الجندي. انا يا كنت واحد النهار في لابيجي، وكان واحد السيد عنده صاحبي عنده تيبيع داكشي د البومبات ديال البيار وداكشي وهذا، وكان صاحبي. ودزت عنده ولقيت واحد السيد جالس عنده، جالس عطيه كرسي، واحد الشاب نقي مزيان، وقدام وقفوا واحد السياره ايرناف، تعرفوا ديك الايرناف ومكتوب فيها المغرب بالاحمر. اذا هذيك السيارات كانت تعطوا بعض المؤسسات ديال الدوله والادارات ديال الدوله فيهم ام روج بالاحمر، وكانت تعطوا حتى لوزاره العدل وفيهم ام روج. وهذاك صاحبي لقيته جالس وقال لي تفضل جلس. قال لي السيد راه ديالكم هذا السيد اللي جالس، وسلمت على هذاك السيد كي لاباس بخير صحه لاباس، واش في الامن ديالنا؟ حيت قال لي ديالكم صافي في الامن. قال لي لا هو هذاك السيد قال لي لا صاحبي السيد راه وكيل الملك، وانا تسمح لي ما عرفتكش احترمته لان وكيل الملك رئيس ديالي تيتسمى رئيس ديالي. هنا باش نذكر الساده رجال الامن الناس ديال الدراك والمخازنيه والمؤسسات الامنيه بانه السيد وكيل الملك والسيد الوكيل العام والسوده قاضي التحقيق والنواب راه رئيس ديالك، راه عندك رئيس اداري هو اللي عندك في الخدمه، رئيس قضائي ديالك. ولا كنتي ضرب السلطه القضائيه ولا بوليسي ما ديرش حاجه تستشر معاه ولا قال لك ايه لا راه رئيس ديالك. ومن تكون تكتب واحد المسطره راه ماشي تكتبها غير الرئيس اللي عندك شاف لابيجي ورئيس الدائره، فكر راك تكتبها ليه هو، حيت هو اللي غتعطيها ليه، هو اللي غيقرا، هو اللي غيعيط عليك، هو اللي غيحاسبك العمل ديالك. انا احترمته وجلست معاه، وهذاك السيد قال لي اجيتي مزيان، هما مالين الدار حيت داروا الفوق مهبطين اتاي، جابوا مالين دارهم اتاي هاد السيده حطت لنا الحلوى وداك الشيء كنا عارض عليه بارك الله وصاحبه. جلسنا تنهضروا، السيد انا بقيت تنهضر تيقول لي شكون الرئيس ديالكم دابا ديال لابيجي؟ تنقول لي السي فلان. مزيان. تيقول لي خدم معايا هذاك، خدم معايا قبل ما يجي هنايا، خدم معايا في كازا. انا تنشوف تيقول لي شي كلام، خدم معاه في كازا، وتعرف المعلم ديالنا عمره ما خدم معاه عمره ما خدم في كازا، وتربى ما خدم معاه. بقينا في الحديث وفي الكلام انا وياه، ما عجبنيش الكلام ديالو، تيقول بعض الحوايج وتعاود على بعض الحوايج وتعاود على المجرمين جابوهم ليه قدموهم ليه فهذا، وفاش كان خدام في مكناس، وفاش كان خدام في فاس، وفاش كان خدام في كذا، وفاش كان خدام في الرباط، وبانه نائب وكيل الملك، كان نائب وكيل الملك من بعد من ولا وكيل الملك كان نائب، تقول لي فاش كنت نائب كنت كذا كذا، وفاش وليت وكيل كذا كذا، ومشيت درنا هذه ودرنا هذه وحنا عيطوا عليا البوليس كذا. وديك الهضره ديالو ماشي ديال نائب وكيل الملك وماشي ديال وكيل الملك. وهنا درت واحد الخطه خططتها باش نمتحنوا بلا ما يشعر. لما قال لي خدمت في فاس وانا خدمت في فاس، وقال لك نائب وكيل الملك فاس، قلت لي انا خدمت في فاس، وبديت تنسولو على بعض الاسماء، تنقول لي واحد القضيه، ديك القضيه نزها، قلت لك غير ديك القضيه نزها، تيقول لي باقا تما، تيقول لي باقا، وانا غير تنخترع
عمري ما شفت قضيه الماء سميتها نزاع غليظه ولا هذا. وتقول لي ذاك نائب وكيل الملك يا ربي راه هو من زاكوره، سمر من زاكوره، سميتو تامي. تيقول لي تامي، تقول له سمعتو ما بقاش تما، قال مشى لتازا ولا ما عرفت. تيقول لي لا مشى لوجده. بديت تنعطيه بعض الاسماء ما عندهمش علاقه، غير اسماء تنخترعهم. عطيتو اكثر من 10 اسماء وتنقول له وخدمتي في الرباط، انت في الرباط دوزت في الرباط انا شي حاجه. كان ديك الساعه وكيل الملك فين خدمتي؟ تيقول لي انا خدمت في 98 كنت في الرباط نائب وكيل الملك. تنقول ليه كان ديك الساعه وكيل الملك السي فلان، تنجبد لي شي سميه السي بن الفاسي. تيقول لي هو اللي كان وكيل الملك. راجل طريق مسكين هذاك، واش باقي ولا فين مشى؟ تيقول لي مشى للدار البيضاء، هو غير متبعني. وقلت هاد خينا ولا سؤال حطيته عليه. وقال لي شكون هاد فلان؟ مثلا قلت له السي العربي، قلت شكون هاد السي العربي؟ غير تزيد معايا. من خلال هضرت معاه في الاول، ومن خلال داكشي اللي تعنتو به ما عجبنيش. قلت هذا واش بصح، ولكن تنشوف ديك السياره وتنشوف معلق فيها لا السلطان، ديك اللبسه ديال القضاة معلقها اللور في واحد الجهه معلقها، وماشي بنعت لا المحامون ولا القضاة. ما عمري شفت انا محامي او قاضي معلق ديك الكسوه ديال المحكمه، ديك السلام اللي تيديروا، ديك السلطان اللي تيديروا معلقها في السياره. وهذا تيرب سيارته. شكيت فيه، هو لابس مزيان والمظهر ديالو مزيان والهضره كيفاش يهضر. وانا شديت التليفون تنهضر معاه وتشرب اتاي، وكتبت للشاب لابيجي اتصل بيا دابا تريجيرجون راني باغيك لابد. كتبت لي ميساج وتندير هكا وتلعب التليفون كتبت تنهضر معاه. وكان شي ناس تيجيو يشريو ديك الساعه البومبات او تيساوموا، كانوا تيشغلوا عليا في الشوفه وفي النظره وداكشي ولا كنت نكتب. هو يصون التليفون وانا نهزو وانا نقول اي مدام اش بغيتي يا مدام اش بغيتي. زعما مدام غيكون بيني وبينها واحد الحديث خاص، وانا نوض من حداه باش ما يسمعش الهضره ديالي انا ومدام. ومشيت، هو ماشي مدام، راه الشاب لابيجي اللي درت ليه ميساج. ومشيت حتى حدا طومبيلت هذاك وبقيت تنقلت الو لاباس بخير، تنهضر بعاد منه. قلت للشاب لابيجي اسمع، انا ها فين كاين في شارع محمد الخامس، صيفط لي الدراري عندي واحد السيد مشكوك فيه. صيفطت لي الدراري بانه وكيل الملك وبانه نائب وكيل الملك، ولكن راه ما عجبنيش. صيفط لي الدراري قال لي هما جايين عندك. بيان سور الدراري تيدوروا في المدينه، كاين البريغاد روشيرش، كاين لابا، كاين الدراري اللي هما بريغاد توريستيك فرقه السياحيه تيدوروا. ما يصيفط لي الدراري، حنا جلسنا وما يجيو الدراري هما هبطوا شافوا طوموبيلتي واقفه، عرفوها، داروا واحد دازوا قدامي وداروا. من داروا تنقول انا يا ربي غافوقاش يجيو، انا كاديني بغي نمشي نقول لي حبس في غادي. جاو الدراري السلام عليكم. السلام. قال لي سي خراز اش كاين؟ قلت له هاد السيد اعطيهم لك البطاقه ديال وكيل الملك ونائب وكيل الملك. قال لي شد الهضره هادي؟ قلت له اعطيهم البطاقه. اعطيهم صاحبي، هذا ضابط الشرطه، اعطيهم. واش انت نائب وكيل الملك؟ اعطيهم البطاقه ديالك. ويدير هكا وقف بون نعطي لك في السياره وناض السوارت. انا كريتو هو يقول لي واش ما ندخلش نجيب لكم الوراق من السياره؟ قلت له حل السياره. هو يحلها وانا خديت السوارت، دات السياره محلوله، جبد لنا الوثائق. قال لي نجبدهم لكم غير بشويه عليك، ماك تتعامل معايا هكا، عرف معاهم تتعامل، لا تعرف معاهم تتعامل، هاد براسك عرف معاهم تتعامل. وهذه بزاف تيقولوها. من تيجي بوليسي يوقف واحد ويقول لي التعريف ديالك، تيقول له شي وحدين تيكونوا شويه مرض وعرف معاهم تتعامل، هذا براس تحمل مسؤوليتك. تنقول هنا رجال الامن ما يهمكش يقول معاهم تتعامل، بقى انت محترمه وهضر معاه بادب، ولكن طلب منه داكشي اللي بغيتي. البطاقه ديالك غدا غادي نوريك، وغدا غتشوف، وغدا المحكمه، وغدا اعطيني الورقه ديالك، غدا هذيك الكسوه اعطيني الورقه ديالك. بقى تقول غير المطلب ديالك، المطلب انت الطالب، ما تدخلش معاه في صراع او في شديه وتقليق. اعطيني الورقه ديالك، الحمد لله اليوم راه كاين الكاميرات وكاين الشهود وكاين كلشي. اعطيني الورقه ديالك، انا طلبت الورقه ديالك او غتمشي معايا للمركز، غتمشي غصبا عنك، ما بغيتش توريني شكون انت. السيد كاليناه هو يدير الغلطه اللي ما خصوش يديرها. اش دار؟ قال لي راه في الكفر، بغى يدور الكفر هو يهرب، هرب، قطع الشانطه، كان غيضرب واحد من الطوموبيل، هرب، شوف كلاخ، هو يتبعو دري شدوه، شديناه جايبينو ساكت، اي ان الراجل ما بقاش ديك الهضره اللي كانت تيهضر. شديناه وديناه، نكمل لكم بعجاله هذه القصه هذه. وديناه، لقينا عنده ملفات هازهم في السياره،
ولقينا رجل مجرم من أخطر المجرمين، ولقينا نصاب كبير، ولقينا واحد المجموعة تتعاونوا فيهم بعض الموظفين كانوا مساكن تيغلطهم في المحكمة أو تيدور معاهم، وفي مكناس الناس مكناس يتذكروا هذه، وجبناه ودخلت معنا الشرطة ديال مكناس وعطينا عليهم، لأن الجرائم اللي دايرت تما أكثر من اللي عندنا حنا ما عندناش. مشى هو ومن معه تقدموا أمام السيد وكيل العام ديال مكناس. هنا علاش هضرت هذه الهضره هذه؟ ان المظهر ليس معيارا، او القول ليس معيارا. عرف راسك مع تهضر وانا راه كذا، او شوف اللبسه ديالي او كذا، انا راه فلان انا فلان. لا راه خصو يقبلها اي واحد يقبلها، واي واحد ينصاع رجل الامن ما يوقف عليه، وراه بصلاحتك لان تخدم الامن العام. هنا غنهضروا نكملوا على هذاك العسكري قال لهم ما نعطيكمش انا جندي ما نعطيكمش. قال لي ودي راه جندي وخا نبقاو معاك هنا نعيطوا للسلطه العسكريه. رد بالك لما تكونش عسكريه هي جايه السلطه العسكريه، انت غتعطينا الوثائق ديالك. ما بقاش يعطي الوثائق ديالو، وكان عليه يجبد يقول ما هي ها ما يثبت بانني عسكري، هاي البطاقه، هو بطاقه التعريفيه ديال الجيش، هي شنو؟ قال لي ولا ما عطيهاش لكم، انا عسكري ما عطيهاش لكم صافي وما نركبش معاكم. شكون اللي قال لك ما تعطيهاش لينا؟ شكون اللي وراك انت كعسكري ما تعطيش البطاقه ديالك للشرطه؟ هذه كانت فكره بكري غلطه. لما انا كنت في 18 شهر اللي دوزت ديال العسكر ديال التجنيد الاجباري، شي وحدين تما في القشله وراونا هاد الهضره قالوها لينا، ما تتعاملش مع بوليسي وكيعطي لا كارت ما عطيهاش ليه، ولا والله العظيم كان تيقول لنا دير لي ها تقول بغيتي لا كارت من بعد ما يشدهاش ولا لا كارت ما يشدهاش. كنا تنصحابوا داكشي بصح. كان تيقول لنا شي وحدين كانوا معنا تما في القشله هما راسهم خاوي ما عارفين لا قانون لا مريب، شي وحدين كانوا تيعلمونا حنا، وحنا كنا حيت كنا عسكر زعما تصحابوا بصح. تقول ليه يقول لك لاكارت ديال قول ها هي من بعد ما تشوفهاش ها هي ما مداش لك. هذوك البوليس عيطوا الشرطه العسكريه جات لعين المكان، السلام عليكم السلام عسكري هزو تبعو قال لي نمشيو للكوميساريه. مشاو للكوميساريه ولكن مع الشرطه العسكريه، جابوا له الوثائق ديالكم وجبد الوثائق ديالو، جبد البطاقه الوطنيه وجبد. قال لهم مالك على هذا الصداع؟ هما يبوانتيو قال لك اسيدي بوانتي هذا السيد، بوانتيو لقاو محوت عليه روسيرشي على الخيانه الزوجيه، على السكر، ماشي روسيرشي على الخيانه الزوجيه. كاين الحاله اللي كانت عنده، الحاله تشدوا فيها اصحابه، هو السكر والخيانه الزوجيه والضرب والجرح المؤدي الى القتل دون نيه احداثه. اي ان ناس تشدوا على السكر والخيانه الزوجيه والضرب والجرح والقتل دون نيه احداثه، هو داخل معاهم. قالوا لي ايوا عبو حصلتي عليها خدمت تحل فمك؟ لا وكنتي توريني غير تما راك كنتي تسلت، لازم بغيتي تبين داك اللي معاك هذاك السيفيل كما تيقولوا، بغيتي تبين ليه، بغيتي تتحدى الشرطي في الامن يكون اي مرتبه عنده، وقفتي مع الشرطه وقفوك دلي بما يثبت بانك شرطي، جبد لهم ورقاتك غتكون شرطي، كون كما كنتي هذيك دابا مع في الخدمه ديالك. حبسوا يقول لك بوليسي نشوفوا باش انت بوليسي وتعطيهم لاكارت ديالك ويطلبوا بك البطاقه الوطنيه وتعطيها لهم. هذا بقات ديك الافكار الخاويه ديالو ادت فيه باش شدوه البوس وداوه. شنو هي الجريمه اللي دار هذا السيد هذا؟ هذا السيد كما قلت لكم لما ولا تيجي من الصحراء وتيدوز الاكادير، واحد صاحبو تما ولد بلادو هو اللي تيديه لواحد الدار. هذيك الدار شكون اللي فيها واحد صاحبو. هذيك صاحبو مجوج، عنده واحد المراه ما عندوش الدراري. قال لي شوف نهار تعرف معاه، قال لي بغيت نبقاو ندوزو الاكادير، عنده واحد صاحبي راه عنده الدار الدنيا هانيه ما عنده، وراه ديك السيده مراتو راه تتهلا ونجلسوا شراب وكذا، راه بغي ندوزو، هذا راه تندوز عنده يومين 3 ايام الدنيا هانيه، هذيك مرتو تطيب وتتصاب وكذا وكذا، هو راه زعما غير يعطيه فلوس تيجيب لك اللي بغيتي، راه هذيك مراتو تعيط على بنيات مزيانين قصاره والضحك وكذا وكذا وكذا. هو يبقى يديه، بقات يديه ديما تما تيدي عندك صاحبو. هاد السيد داو عنده في اكادير، عنده الدار ديالو وعنده مراتو، وهو تيشرب ومراتو تتشرب وداك صاحبو تيشرب وبقى تيشرب معاهم. ومن تيجي ها هو جاي فليسات من الصحراء غادي بيهم
البلادو تيدوز اكادير، تيدوز عندك السيد تيقصروا تيبقاو يضربوا سيمانه او 10 ايام. هذيك خيتي تطيب وهي تتعيط لهم على البنات. شويه شويه جاو شي 3 أو 4 مرات عندها، ولا جابت لهم واحد البنات رسميين. جابت هذاك صاحبه واحد بنت رسميه، قالت له مابقاوش يدخلوا عليا البرانيات، هاد البنت راه بنت الناس وبنت عائله. وجابت ليه هو وحده اللي هو ولات خليله ديالو، ولا تيبغيها ولا تيهضر معاها بالتليفون اكثر من مرتو. هانيه لاباس كذا، انا غنجي نهار فلان فلاني، ما غنجي نهار فلان فلاني، ولا لا شد شي كونجي على مده ديال واحد 5 سنين. الا شد شي كونجي تيمشي يطلع على مراتو بالزربه ويقول لها ردني هاني راه ما عنديش راه كذا، يدير راسو مره مهرس، مره كذا، مره كان مشدود، مره رداب، مره ما عطاوش برميسيون، مره راه تصدع مع العسكر، راه تحاربوا مع البوليتاريو، راه كان تيكذب عليها. تيجي يطلع عليها مره في العام وسدت. مرتو كان عندها باها شويه لاباس عليه فلاح، كان باها هز حماقه، تقول له شوفي خليه يدير اللي بغا، ديها فولادك وانا راني معيشك. هو عارف ديك باها تيعطيها مابقاش تيعطيها، ولا ما تيجيش تيصيفط لها مع مراتو، تيصيفط لها 100,000 فرانك كيما قلت لكم، 150,000 فرانك تيصيفط لها مره مع شي واحد يز وتيقول نكذبوا عليه، يقول لها راه كذا كذا. هو ولا اكادير، ولا ويجي يطلع عليها يرجع اكادير. وتعارف مع ديك خيتي اللي جابت لي، ديك خيتي الاخرى تعارف معها، ولا تيبغيها ولا تتبغيه، ولا من تيكون جاي عندها تيقول لها وجدي لي وجدي عند فلان، عند داك صاحبهم، قول لهم وجدونا وشريو باكم شي شراب وشريو كذا وشريو العام وشريو لا، حتى نجي انا. تتقدع من تيجي تيعطيها داكشي اللي خسرات، تعطي لها، تتكلفوها بالليله يعني بعضياتهم الليالي. ارى لك هو واحد الوقت من تيتخص ولا تعطيها شيكات، تيقول لها شوفي انا الفلوس راه ما كاينه شيء، والمنطقه باقا بعيده، وانا جيت على ودك وكذا، وراه غسلت وعطاوني غير 3 ايام 4 ايام وكذا وكذا. هاك الشيك هو فيه 50,000 فرانك، هذا الشيك فيه 100,000 فرانك، ولا تعطيها شيكات. ولا هي تتخسر من عندها وشاده ليه شيكات. مره تيقول لها ودفعي داك اللي فيه 30,000 فرانك، ودفعي داك اللي فيه 50,000 فرانك، انا غندوزها لك. بقى هو لهيه تيطب، وعند هذيك خيتي تيطب. وما هو اللي جمع القضيه وحسبها، هو ان هذاك مول الدار هذيك اللي معاه اللي تيقول لهم مراتي، هذيك ماشي مراته، ما عندهم حتى شي كغيط، هذيك وحده تعرف معاه ولات خليله ديالو، سكنت معاه بديك الدار ديالو. ولكن لما تجمع الجماعه الجيران تيعرفوها ان هذاك راه جيرانو، بان هذيك مراته وهذوك الضياف. ولكن ملي تيجيو هما بثلاثه تيقصروا وتيجيبوا 3 البنات ومع القصاره والشراب وكذا، ولا تنساو الجيران، تنساو الجيران. تتولي هذه شحال تتوقع في العمارات. شحال من واحد راجل تتعرفوا معقول وثابت، وربما تيشرب الله يعفو عليه، ولكن بعض المرات تيفاجئك من تيجيب شي صحابو يشربوا عنده وهو كاع مراته وبلاد كذا، تنسى وتتبقى الموسيقى بالجهد وهو تيغوت يضحك هكا. تيدخل الجيران السلام عليكم، نقص صاحبي شويه، مالها شنو هو فيها صاحبي، وانا جاو عندي ضياف نقصر، واش بغيتو تسدونا فمنا ولا صاحبي غير نقص الراديو، ولا الناس بغات الناس، وعلي الله يهديكم كاع، وبغيت تخرجونا من ديورنا. تتولي شدي نطلق لي، تولي التدخل ديال البوليس، تتولي عداوه في العماره، راه حكا كذا ما كذا. وقعت لي انا كنت ساكن في واحد العماره، وقعت لي شحال من مره. كان واحد السيد فوق مني كان سكير، وكان بعض المرات تيجي شي واحد من صحابه، نهار تيجي تنشوفوا شي طوموبيلات عنده براني، تعرفوا لنا كحله ما عندنا نعاس، كنا تنحشمو، كنت نحشم انا نجيب ليه البوليس، كنت نحشم هذا، كنت نصيفط داك الاساس ديال العمارات ونمشي نهضر مع صاحبي، ندق عليه، تيدقوا عليه او تنهزو شي حاجه ندقوا بها طاف باش يعيق، تينقص شويه وترصع، عاوتاني دوز واحد الساعه، عاوتاني نسمع كاك عاود بدا، عاوتاني دق طاف حتى هزو الله تنينا منه. بقاو تيصدعوا الجيران، ولاو تيصدعوا الجيران تيتلاقاو. واحد الليله واحد الجار تعصب هو يدق عليهم، السلام عليكم، السلام كذا كذا، شكون غيخرج عنده؟ صاحبنا ديالنا، الجندي ديالنا هو اللي خرج. قال لي نعم خويا، خرج عنده مبلط. خويا قولوا باس. قال لي يا صاحبي صدعتونا، حنا جيران هنايا، وهادشي صدعناك مالك ساكنين عندك ولا ياسين محالنا، ما عندناش حق ياسين هنا بمحالنا وكذا وكذا وكذا. قال لي اش ما قاس محالك، قاس محالك صدعتينا، نعيط للبوليس. تسير عيط للبوليس، لا جاي عندنا، كنتي دوز عند البوليس ديريكت. تعرفوا هضره تسكيريه. خرج مول الدار، نسميه مول الدار، داك مول الدار فايت عنده حساب مع داك خينا. قال لي اش كاين انت مالك اش كاين؟ قال لي صدعتونا. قال لهم صدعوك هي شحال؟ والله بغيتي تسدنا فمنا ولا دارنا هذه، ياك داخل داري ما خرجش الشارع وما يتشادش، شادين نطلق لكم. العسكري ديالنا
سكنان وتيشوف مول الدار تا هو جا الجهه ديالو وتيدافع، هو تصاركع بان ليه هو خرج عند داك السيد قال ما فيش فحالك لا، هو يعطيه بني طاف ويضرب ذاك الراجل. ذاك الراجل طاح، مشى ذاك الراجل جاب واحد العصا، عنده الدم في ديفو، هازها هاجم عليهم، جا ولدو معاونو بقاو تيضربوا بالحجر، ناض صداع كذا كذا. مشى السيد عند، انا غادي عند البوليس، عيطوا لابيلانس، ما عيطوا لابيلانس حيت فيه الدم، نمشيو عند البوليس. داك خينا قال لهم شوف اش غديروا خويو، انا غيجيبوا صافي فاش نهضر معاهم، خويو نتوما حتى ديروا واحد الساعه ولا كذا ورجعوا، لكن نكملوا اقتراب. قال لهم واخا. خرج داك العسكري، خرج ديك اللي معاه، خرج صاحبو ديك اللي معاه، خلى غير الاخر ومراته سلتو، مشاو شي قنطريحو تطفى القضيه. هذاك السيد مشى للكوميساريه، مشى عند البوليس، قال لهم ودي واحد السيد سكران جاري ضربني وكذا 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 وهذا وهذا. البوليس لقى شي بوليسي تا هو شويه عيان ما فيه ما يمشي، قال لي خويا غدا ان شاء الله غتجيب لنا العنوان ديالو، غدير شهاده طبيه وغتجي عندنا الويتيام. قال لي وراهم باقي مقصرين دابا وكذا وكذا. وقت القانوني دابا ما نقدروش ندخلوا عليهم دابا، الوقت القانوني ما الوقت القانوني ما عاود ما كان عليه يمشي، واخا ما غيدخلش عليهم يمشي غير هذا، يخرج عنده شي واحد واخا يقول غير سميتك كذا كذا غدا تكونوا عندنا كذا وتفي العافيه. الاخر لا ما دارهاش، دار لي عليه معاك، قولوا حنا دار لي عليه. قال لي جيب شهاده طبيه وسير الدائره اللي حداك. رجع السيد لتما، شافوا الاخرين حاسين، تيشوفوا السيد راه رجع بوحدو وراه دخل لدارو، ما جاوش مع البوليس، هما رجعوا ما يدخلوا للدار، هما يدخلوا ولا اللي ما جاوش معاه، قال الاخر راه ما يجيوش معاه، راه صدع راسو هذا مات. كمل اخويا، هما يكملوا على القصاره، ناض عاوتاني مع الشراب، مع الكارو، مع الراديو خدام، مع الموسيقى، عاود نساو راسهم، نساو. انا تعرف المخمري تيوقع لهم هادشي، تينساو عاوتاني بداو الضحك وهذا، تيغوتوا تيقولوا بركه بشويه صاحبي دابا يجي الجار، عندك الصح تيجلسوا. عاوتاني نوض يا فلانه تشطحيتي بداو يشطحوا بشويه كذا صاحبي راه برقاك، راه برقاك حدانا، بشويه تيسكتوا. عاوتاني تيدور الكاس، عاوتاني تيسخنوا مزيان، هو تيبدا الغوات. اقسم بالله العظيم ديك الساعه انا تما في الصحراء، هزيت كلاشنيكوف من بغاو يهجموا دوك الشميت. قال لي الكوماندار قال لي شتي انت وير، اقسم بالله. ولكن حدايش الرجال، الاخر تيقول لي ما كب عيشه هكا. الاخر هو طلع عليه الدم، ذاك مور الدار هو يجيب واحد حديده وبدا يدق بها باغ هذا مات. خرج ذاك مور الدار وتابعوه العسكر ديالنا، قال بغيتي تحشم، طاف ما طاف هذا شدوه، الاخر يشدوه، الاخر تيضرب فيه، ضربوا واحد ضربه طاح، خداو الحديده وضربوه بها. شكون اللي ضربوا بها الله اعلم، ولكن الراجل مات، طاح مات. خرجت مرتو، خرجوا ما دمايات، وخرجوا الجيران اخرهم ما يتسلتوا. قال العسكري سير فحال، العسكري قال داك اللي معاه نوض يلا نمشيو، هزي ديك القلعه، هزي يلا مشى هو وياه، مشى عندها لدارها هي، كنا درتو لدارها كاع ما وقعش حاجه، هزو القلعه مشى كمل معاه لدارها، كاع ما عرف الاخبار شنو وقع تما وداك الشيء وهذا ما عرفش. من تما زاد فحالو ما كانش يرجع عنده، صافي راه كون جي الله يجعل شي بركه، الاخرى بالسلامه وما بالسلامه هادي ما هادي. الاخرى بغى يمشي، قالت ليه شوف اخويا الله يرحم باك، قول لي دابا انا عندي الشيكات ديالك، عندي 4 ولا 5 الشيكات، واليوم دخلتك لداري وانا ما تندخل حتى شي واحد لداري، واخا تنعرفك راك عارفني، عندي الوالده مريضه وعندي ما باش ندخلوا الجيران، عندي واعرين، انا ما نبقاش نرجع عندك خير نشتي قبل راجل مضروب الله يحفظ، دابا توقع لي شي حاجه غنمشيو للحبس كاملين. دابا نقول لك خصك تعطيني، خذ لي شي فلوس، خذ شي فلوس، ومن الاخرى ما نبقاش نمشيو عند هذاك، نجيو نمشيو بلاصه اخرى. لا لان فلوس نخلي لك انايا، صافي نهضر معاك دفعي الشيكات، انا نمشي عند نمشي هذيك، نمشي دفعي الشيكات فيهم 5، عندك الشيكات 5 فيهم 5، انا نفوزك فلوسك، راك شتي هاد الايام 3 ايام شنو خسرنا. لا قالت لها تعطيني، قال لك ما تخليش بلاش، هاد المره قلتي لي غتجي تنتسناك، اعطيني بعدا غير شي حاجه. لا ما نعطيكش ما نعطيكش. هو يتشد معاه، قالت لي خرج عليا. لا ما نخرجش، فين نخرج 5 الصباح، خرج عليا ما خرج عليا، هو عطاه بروف ضربه، انا ضغوات خلاها مضروبه تما وسند زاد مع الطريق،
صافي ما بقاش يجي عندها ناقص من هذا الشيء هذا، ما بقاش تمشي عند خويتنا الاكادير، ما بقاش صافي الله ينال بهم الكذب. اللهم يشوف شي وحده اخرى في شي جهه اخرى ما فيها الصداع، تما ولاو المشاكل بزاف حالات. الراجل مات، الراجل تقتل، هي الضربات، هي مشات بديك الضربه وتسكرنا ومشات الكوميساريه. انا جالس سيدي، انا هذاك السيد تنعرفو، عرفتك تنعرفو، وكنت نتبيع ونشري انا وياه، تدي من عندي السلعه وتعطيني شيكات، انا بياع شرايه، تنجيب داك الشيء ديال السبته وداك الشيء ديال هذا وتيجي عندي كونترابوند وتيجي عندي يا سيدي وعطيني شيكات، ها هما الشيكات عندي، اعطيني هذا الشيك ها هو سيدي فيه 20,000 ريال، وعطيني هذا الشيك ها هو فيه 15. جاي عندي هجم عليا قال لي شوف غتعطيني دوك الشيكات، قلت له ما عطيهمش الشيك تعطيني فلوسي، قال لي عطيهم ليا، شدني يا سيدي بالله عليها انت شوف ضربني هاي انا داونا الشيكات ديالها بالك شاربه شويه، تنصرف مع حالي بوحدي تهجم عليا، سيري جيبي لنا غدا شهاده طبيه، عارفه سميتو، عارفه هي عارفه سميتو، عارفه عليه كل شيء لان هي مدويه معاه، عارفه كل شيء. هذاك السيد مات، بوليس جاو تلقاو داك السيد ميت، ولادو سيدي هذا وكانوا معاه واحد جوج، دوك الجوج هربوا معاهم البنات، وهذا شدوا هذاك جابوه داو داك اللي معاه، هذه مرتك ماشي مرتي ولكن ما راه محسوبه بحال مادام راه بغينا نديرو الكاغيط، واش مرتك؟ وانا زعما راه معايا تعرفونا الجيران حنا تقريبا مجوجين، غير الكاغيط باقي ما كتبش، داوه تلاقوهم بجوج، هما سكرانين وبجوج في دار وما عندهمش كاغيط، وتيقولوا بان حنا معاشرين بالفساد، داهم بجوج. بدا البحث لا غدا في الشرطه القضائيه تيبحثوا، قال لهم داك السيد، قال لهم ودي حنا كنا مقصرين، كان عندي واحد جوج ضياف صحابي معاهم شي وحدين جابوهم معاهم، اول مره جاو عندي كنا مقصرين وحنا شويه درنا شويه صداع الصراحه، وخرج جاري دق عليا وداك اللي معايا داك السيد عسكري في الصلاه خرج دابز معاه، هو اللي دابز معاه، انا دخلت قلت انا الشيطان، بدا دابز معاه وهذا وضربوه، مشى السيد الكوميساريه قال داك صاحبي هادشي درتي ماشي مزيان، هذا جارك تحترمو. من جا سيدي عاوتاني هذاك جاو ما جاوش البوليس، جا السيد دق علينا قال لنا بقى تيقول هذاك صاحبك ضربني ما ضربني، خرج سيدي كانت عندي واحد الحديده حدا الباب هزاو ضربوه بها كب عليه كلشي. وسميت هذا العسكري سميتو فلان في الصحراء نبطيون الله اعلم، جابوا هذيك خيتي كانت معاهم، شكون اللي كان معاهم؟ كان معاهم فلان وفلان، جابوا داك صاحبو الثاني البوليس لابيجي، جابوا ديك اللي معاهم، جابوا ديك خيتي مضروبه، قلت لهم انا قلت لكم في ديك الليله جا عندي ضربني، انا ما كنتش معاهم، بعد دخلوا البحث، لا كنتي معانا ومشيتي معاه، لا انا ضربني على الشيكات، انا بيني وبينه الشيكات، انا ماشي السيد اللي ضربوه في الباب. الاخر تيقول الاخر تيأزر، الاخر قال لهم انا الصراحه انا كانوا تيدابزوا في الباب، انا ما خرج سمعت الغوات، سمعت ولادو تيعيطوا، الدابزه الاولى سمعتها ولكن ما خرج، الدابزه الثانيه تنسمع با مضروب، خرجت نشوف السيد طايح كتمشي في حالي الصراحه، نيت انا كان عندي باقي يعني شي خدمه الصباح، مشيت في حالاتي، السيده اللي كانت معايا قلت لها واش تمشي لداركم؟ لدارهم انا ما عارفش، صافي الاخر خبر حتى هو الموت، شدت هذيك الجماعه كلهم قبق العسكري وشارشي جاو في الحبس عند قضية التحقيق كلهم، القتل العمد، الضرب والجرح مفدي الوفاة، مشاو بقى باقي العسكري ما مشاش اكادير، ولكن بقى تيمشي هنا وهنا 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 حتى تصادح ديك الليله مع دوك البوليس، هو راسو خاوي ما عرفش شنو وقع ديك البلاصه ديك الليله الكحله، حتى واحد ما قال لي السيد راه تقتل، مشى في حالته سلت صافي بدل، ولا تيمشي للكلاس عند داك صاحبو فين تشد تما وعيط عليه شدو البوز داو، قال لي شتي ديك الليله اللي كنتي مقصر نهار قتلتي واحد الراجل جرم؟ لا ماشي انا، هو اللي جبد الحديده، شكون مول الدار؟ انا مازال كنت نفرق، لا راه ديالك انت القتل، ديالك انت قاتل، انت راك تيبحثوا عليك على القتل، القتل، شتي داك صاحبك مول الدار؟ شتي السيد اللي كان معاه؟ شتي دوك جوج بنات اللي كانوا معاكم؟ عقلتي كنتو مقصرين، راهم في الحبس جنايات، عرفتي اش تيديروا في الحبس؟ عاد قضيه التحقيق، عرفتي اش تيتسناو؟ لا تيتسناو غير تشد، حيت كلهم قالوا انت هو القاتل، بربعه تيشهدوا فيك انت هو القاتل، ذنوب ديك المراه وذنوب داك الدراري
والمراهقة المتأخرة، المراهقة المتأخرة اش تجيب؟ المراهقة المتأخرة اش تجيب؟ حتى كبر، حتى شاب عاد داو ليه حجاب، حتى تكبر ولا وليداتو 3 وفي خديمته وخديمة شريفة وجالس في الصحراء، وواحد نهار يدخل من الصحراء وقابل وليداتو وعاد بان ليه الشراب، عاد بان ليه البنات، عاد بان ليه كذا، حتى طب كل شيء، حتى مشى مستقبله ومشى كل شيء. تقدموا للمحكمة الجنائية، بقى القضاء شد قضية التحقيق شدهم عام ونهار، هو شدهم عطاهم المحكمة دوزوا عامين ديال المحكمة دوزوا، خرجت لهم طريفة لا بأس، هو وصاحبه خداو 20 عام. هذا تقول هو ما هو، ديك العيالات خداو 4 سنين الوحدة، هذاك اللي كان ما خرجش لبرا وداك الشيء خدا تا هو 4 سنين. عدم تقديم المساعدة لشخص في خطر كذا، الخيانة الزوجية كذا، ما خلاو حتى شي واحد فيهم ومشى كل شيء. هنا الناس درت في الأول على سين اسمه العراف، تعرفوا العراف راه واحد العمل، واحد التدابير وقائية تديرها المخزن باش يحد من الجريمة وباش ينقص من الجريمة. خصنا نحترموها ونساعدوا رجال الأمن في العراف، نساعدوهم، نديرو المساعدة ديالنا هي نسمعوا لهم. عطاني الورقة ديالك هاهما سيدي، فين غادي سيدي هنايا كذا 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 كذا، بلاتي نبوانتيك واخا سيدي، غتمشي معنا واخا سيدي. هذا هو الشعب المتحضر. الشعب المتحضر هو الشعب اللي تيساهم في الأمن ديال البلاد. وما يتعلق بالعرف باش غنساهموا في الأمن، نصاعوا رجال الأمن اش تيقول لنا. ها هو تعكس معاهم، شوف فين ولات ليه. وحتى شي واحد ما يظن راسو بأنه فوق القانون، حتى شي واحد. والحسن الثاني الله يرحمه قال واحد الكلمة الله يرحمه: ليس هناك شخص وطني أكثر من المواطنين. شي واحد عنده الوطنية أكثر من المواطنين. وعجبني واحد النهار واحد ولد الجعيدي اللي كان شفتو في واحد الفيديو، اللي كان رئيس الخفر ديال الملك السلطان ديالنا صاحب الجلاله نصره الله والله يعطيه صحيحته محمد السادس، اللي كان رئيس الخفر ديالو الجعيدي راكم تعرفوه، كان هو اللي مكلب لي سكورت، دار لي سكورت رويال. ولده قال في هذا، قال انا دار لي البوس مخالفه وعنده الصح يدير لي مخالفه، ماشي انا حيت ولد الجعيدي ما يديرش لي المخالفه، عندهم حق يدير لي المخالفه. عوض واحد ولد الفشوش اللي تشد مع البوليس وجابها في راسه. ها هو ولد شخصيه عنده دور في الدوله وكان من الناس القويين في الدوله، وتيقول فيديو انا داروا لي مخالفه، عندهم حق يديروا لي مخالفه، عندهم حق يديروا المخالفه. وهناك ناس مقربون من صاحب الجلاله، ناس من الضباط المرافقون وناس اللي تيخدموا الداخل في دار المخزن، اللي عارفين على سيدنا نصر الله محمد السادس، عارفين على واحد القضيه، وما يحملش شي واحد يكون فوق القانون ولا يقول انا اكثر من القانون، وهز راسو على البوليس، وهز راسو على الدرك، ما تيحملوش. شي واحد يقول راه دار وقال لهم انا هو فلان وانا هو فلتان، ما تيحملوش، وتعطي تعليمات باش تاخذ حق التدابير صارمه. لا احد فوق القانون. نتمنى من الله هذه الرساله توصلكم وتعجبكم، وهذا درس اعطيناه اليوم، عوض ما كان درسا اكثر ما كانت جريمه. والسلام عليكم ورحمه الله والى الغد.